بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عينا فيها سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس واستبرق وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا وحلوا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله